المهم كي تجي l'Europe ارواح عندي ما يخصك والو. خاوتي ما كاش اللي ما سمعش الهضرة هذه وما كاش اللي ما قالوهالوش، بصح نهار اللي توصل ارض الواقع ما كاين والو. انا راني في هولندا وراني رايح لفرنسا، وكي نوصل تما نجرب نعيط للناس ونقول لهم راني هنا وصلت، est-ce que يتهلاو فيا وما يخصني والو صح، ويطبقوا هذه المقولة ولا. هيا بدينا نوجدوا خالتي، راكم تشوفوا الكابا. هيا تحل الباب. واش مكتوب فيها؟ اصبر اصبر دوك نوريها لكم. اصبر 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 اصبر. بالفرنسي مكتوب فيها Pays-Bas هولندا، واش مكتوب بالفرنسي. هيا نخرجوا نحلوا الباب. واحد البرد بلا ما نحكي لكم، برد يكسر الحجر، وزيد قاع نستنى وحدي. تخيلوا خاوتي هذه l'arrêt كون جات في البلاد تخاف تخاف، كي نقول تخاف احنا الامن والامان. وستناو البيس وقت يجي. وين الوجهة؟ الى فرنسا، باري. باري الرحمة ما كانش، مش كيما هولندا تدور وحدك في الليل ما تخافش، توصل باري تولي التليفون تولي مسوس منه، تخبي sacoche، تولي تعس الفاليزه ما تخليها حتى بعيد عليك متر، ما تقدرش تخليها بعيد عليك. رانا جينا خاوتي هنا، جيت وحدي، تلاقيت واحد درك راهو يصور فيه، راهو من تلمسان. المهم خاوتي راني نستنى في البيس، هاي l'arrêt تاع البيس هنا يجي FlixBus، وهذا ال FlixBus يبدا من هولندا لبلجيكا، من بلجيكا اسبانيا. ان شاء الله فيها خير. Bonjour tout le monde. هيا تخيلوا خاوتي انا درك وين حطيت رجلي في فرنسا. المهم ما على باليش راني رايح، بس غير تبعوني وبرك. خاوتي والله العظيم راني ماني فاهم والو، خايف نغلط نشري ticket ما يظهرش هو تاع ال train ولا يظهر غير تاع بيس. كي نقول لكم راهي تلفت لي هنا في فرنسا، قريب قلت لكم هولندا. اليوم حسيت روحي ابهم واحد على وجه فرنسا، راني غير نسقسي في الناس. وتعرفوا واش درت؟ من كثرة ما نعرف حتى واحد هنا في فرنسا، شريت ticket وين؟ البارباز، نروح نفطر تما عنابة. انا عنابي فيك عنابة يا بابا. الحاجة اللي ما رانيش حاب نديرها خالتي، مش حاب نسقسي تاوعنا تاع نقول وين راحت هذيك البلاصة وراني جديد هنا. لا لا لا، انتو Suisse اللي عايش في l'Europe يفهم الكود هذا. خالتي انا ما حكيت لكمش لشكون عيطت، عيطت لستة من الناس وبعثت لهم les messages وقلت لهم راني في باري، زعما شكون راح ي répondi، زعما شكون راح يستقبلني. واحد خاوتي بعث له message قلت له وقتاه نجي لفرنسا تتهلا فيا وراك تعرف خاوتي، قال لي غير كي تجي بارك ابعث لي message. وصدفة انا اليوم صرات هذه، بعث له message عندها نهارين واليوم répond لي وهدرنا راك تعرفوا، بعث له فوتو قلت له راني في باري. وبدات الاعذار، راكم تعرفوا خاوتي كل واحد كيف يكذب، كل واحد كيف يزيد، كل واحد كيف يطلع، ما نقدرش انا نحكم خاوتي. بصح هنا في l'Europe قليل اللي تلقاه وقليل اللي يطبق الكلمة هذيك تاع كي توصل l'Europe عيط لي ما يخصك والو. المهم خاوتي كتر خير واحد السيد اللي بعث له message على النية قال لي اروح لعندي ما يخصك والو. هذا السيد خاوتي ما تلاقيتوش 10 سنين، فهمتوني؟ 10 سنين ما تلاقيتش بيه. وهذا السيد من عنابه وانا تاني من عنابه، اسمه فارس ربي يحفظه بارك الله فيه. وانا بعد ما بعث ميساجات للناس وعيط لهمش خاوتي قلت لهم غير راني جاي فرنسا وبرك، يعني غير هذا لوحده اللي قال لي اروح عندي. درت annuler تاع l'hôtel وراي عنده. تشوفوا مع الحوايج ماشي هنا، رانا قريب نوصلوا عنده. انا غير في باري خاوتي وهذه هي باين خلاص ماشي حنعطي لكم l'adresse تاعو. انا اصلا مانيش راح نقعد في الدار، معناتها نحط حوايجي نقعد شوية ربع ساعة ولا 20 وين نتحرك باري، يعني العاصمة، يعني حدا la tour Eiffel. خاوتي عباك تعرف بلي حاجة اللي حيرتني في هذه البلاصة، ما عندهمش اشارة مرور والطوموبيلات ما يحبسولكش، تعرف شو خاصك دير؟ ت risquer يا تروح تدخل في كاش طوموبيل يا يحبسولك انت وزهرك هنا. يا مهم خوتي احنا رحنا ضربنا طلع على la tour Eiffel، ما تلقاش وين تصور، معمره وشيه اجانب ولا بوليس والعسكر والمشاكل. دركا وين راني رايح؟ باش ناكل ماكله جزائرية من الاخر، ماكله تاعنا حنا راني توحشتها. المهم خاوتي رانا رايحين. باريس بابا. خاوتي اقسم بالله تعرفوا باري ما توقعتهاش كيفاه كبيرة. مصباح انا نمشي رجلي تيبا والله العظيم جيت واحد البلاصة تقول دزاير، عباكم كيف راهم يبيعوا في الدواء في الشارع كما يعيطوا، تخلعت نروح. خاوتي رانا هنا في فرنسا، هذا نهار تاعي هنا في باري باين خلا. انا عجبتني غير باري خاوتي، زعما كنت حاب نروح لمارساي ليون، mais صرا واحد المشاكل، بالك حنا نرجع بالك لا. المهم الحمد لله ديتها تجربه ورانا جينا هنا. خاوتي حبيت نعطيكم واحد النصيحة، اللي حاب مثلا يسافر فرنسا ولا اسبانيا، المهم يعدي على بلجيكا ما ننصحوش، تعرفوا علاه فيها ال contrôle تاع البوليس. هذه التجربة اللي ديتها. والتجربة الثانية خاصك ما تتكل على حتى واحد، مثلا حتجي l'Europe ولا اي بلاصة تاع واحد يقول لك عيط لي نتهلا فيك، باينة راح توصل هنا لفرنسا ولا اي بلاصة راح يقفل عليك التليفون، تمشي بالنية ربي يسهل. ورانا هنا راك تعرفوا شغل رانا كيما ال touriste جاي زيارة هنا لفرنسا. خاوتي ما كاش بلاصة في الجزائر ما فيهاش بلاصة كيما هاد. واش تفكركم خاوتي؟ تخيلوا معايا انا عندي غير 3 ايام بركة في فرنسا حكمني stress. تعرف معناتها يحكمك stress اخوتي؟ المشاكل، اجر من هنا، الورق، السرقة، ناس بيتها برا داخله بعضها، الناس تغدر في بعضها. اقسم بالله مرض في مخي، عندي غير 3 ايام مرض في مخي خاوتي من الاخر. خلا هنا هادي فرنسا كيقولك راهي غربه، غربه صح خاوتي. شو la police اجري من هنا، انا يومين دخلت معاهم خاوتي، عندك من هنا contrôle، عندك الدولة، اجري من هنا، او صاحبك هرب، شبيكم؟ خاوتي من الاخر هذه فرنسا تعيش فيها تكبر في مخك وتكبر في، لا مش تكبر في مخك يعني c'est bon، انت تلقى روحك كبرت ومازال في عمرك 20 سنة. ربي يفرج عليكم خاوتي اللي راهم عايشين في فرنسا وربي يوفقكم. وهذه كي جيت انا لفرنسا بلي عرفت بلي فرنسا هي الغربة تاع الصح.